الإمام المهدي عندما يأتي عجل الله تعالى فرجه الشريف يريد له دولة قوية، كل واحد يستفاد منكم باختصاصه. إذا بيكم بنشرشي إلى دور، بيكم واحد يشتغل بالأسواق إلى دور، مو عبالك جاي هو للمثقفين والمفكرين فقط، لا لا لا، جاي لكل الناس، يستفاد منك بشيء أنت مختص به. تشتغل قصاب يستفاد من عندك، إلك دور بالدولة المهدوية. تشتغل رسام إلك دور، مهندس إلك دور، كل واحد بيكم اختصاصه. تاكسي إلك دور. لا تسأل ما هو الدور، اشتغل بتكليفك الآن. تكليفك الآن الحضور في مجالس العزاء، الحفاظ على دينك، الدفاع عن آل محمد، البراءة من أعداء الله، ولاية أولياء الله، وامشي. أنت اترك ما لك علاقة. يوم اللي يندق بابك هيك وتفتح الباب تشوف واحد لابس عمامة خضراء ويتبسم بوجهك ويقول لك عرفتني؟ تقول له ريحتك حلوة.